السلام عليكم اصدقائي، شلونكم؟ شخباركم؟ اهم شيء لا تنسون اللايك والاشتراك حتى نستمر في النشر. طبعا على علي المرجاني نسولف هم بعض كم كلام، الجزء الثالث هذا، على انه يرجع وما يرجع. طبعا قلنا بالفيديو السابق، والله يا شباب، بعد تواصل معه او حكينا او اكثر من متابعين حكوا معه، فقاطع نهائي على اليوتيوب، فما راح ينزل بعد. هاي اذا حال، خل اعدلها شوي، هاي تنزل، اذا حال انه ما رجع على اليوتيوب، يعني قناته اذا ما رجعت، فحال انه يقطع باتا، يعني يعتزل اليوتيوب نهائيا. طبعا طبعا انا قلت هاي طبعا كثير، بس المهم، هاي ليش تنزل؟ المهم، فانه اعتقادي في سابع المستحيلات انه يرجع على منصة اليوتيوب، فقط انه تواصل بالانستغرام وبالتيك توك، محتمل يفتح قناة على التيك توك ويشتغل عليها. فاتمنى انه رجعته باسرع وقت، واي شخص يسأل وينه صار، هو بسبب فيديو واحد دمر قنواته كلها. بس خل اعدل، لا، فدمر قنواته كلها بفيديو واحد، شعل قنواته كلها. عنده ست قنوات فسدها كلها بسبب فيديو حكى على شخصية. بهالقناة انه دمرت القنوات مالته، القناة اللي كانت مصورة الشخص ذاك، فبلغت عليه فبلع. فبحالة واحدة اذا شالوا البلاغ عليه فترجع قنواته، قناته خاصة. فأنا مستغرب من علاوي شلون هيك يسوي حاله، انه قناته تعب عليه وصار له مو اليوم وامبارح، صار له من زمان، سنين تعب عليهم، فالله يعوض ان شاء الله. فعلاوي ارجع على اليوتيوب، فاشتاقينا لك. طبعا هاي كم يوم يعني احس روحي تطلع من اشوف قناتك ماكو والناس تحكي بقناتك او انسدت. مع الاسف، يعني عنده قناة قديمة انسدت، وما عادني وجماعة كلهن يطلع بال5-6 ملايين عنده يعني مشترك. فلا تنسون اللايك والاشتراك حتى نستمر في النشر، وعلاوي ننتظرك.